ولا الله يرحم والديك واخا لا تدور سيارة يقول بهذا تسمع راح تدور هذا بس هذاك اللي يسمح البرد زاد ما راح لنا ونسوت والو ما لا تصبر ذا واخا خلي جاي انا ما ندير لا ما تقول وضرب إنامين وضرب غراسينك وذو يجيك فقط ما نصحنا وتسوي تدريسه هذا ولا إن عبد الله ليش في وسط ما يقال السبب مثل ما كان إن غطمع يرجل جاو في الوالد ولا ذات التيرون ولا في العين وقال هكذا ذات التيرون لا خليك يا قال يا تنزل كيف هي بالراقص
كبار يجا راني غنضرت الحكمه رغصه حدينا اللي غنمدي نتا لا خديجه هي كواسو كلويا فلاني كوراني اللي تخويت انا زيرتنا وعلي لا خديجه القستي لو تبكوتي ساعه كتسلى يفكو انا دا سوري سلا اللي غتسلى سي خصها باش نسلى ما نولي زرينين سلي هو اللي راكي سلى ودوا اللي راكي سطا عاودي غسل الشوط انا زيرت الغصه عمرها تسكتي وار العقل فورا غير الشيطان مش كايد خصك توقف كاع قولي سليتيها ولا غدي في الغدارنا غاري لكم من مدينتي قوايا ماما حالك الا ما يقدرنا في التاكل اللي درتي عينا والد وراه تبدي شيوري يمكن يا منى عمولي يمكن نقي صبرا ولا الزرع كنت بليبه قلت ما غادي كلامي بلي بلا نكي يمكن محمد يغين غلا يغن كير ربدت فين هنا ما من خير نسكر انفكو تا كريستاد اللي لا نقرا يدارنا غاسل يا منى يصير يمكن ندير الكيدين عمر السرعيلي ولله انت هل الكيدين خاصة غا محمد تيري اللي لا نقراتنا انا ما غدورا كفني زوران صغلونا وزان يا منى تيرينا خصها تتروس جري نسو الزر وما لا تسفسي ولا الزر نوكاكي بالعجاج بالصميت اتسمدو بيه نيتين ولاتين صفا ويمكن ربا داغي خير أوك مهنا ربي هذا ذريتي واش اللي قالوا بسم الله ربي كسا مرات ديسكات صورت ورادهم كله يجرو بيكا إما زعما غدارة ماني غيلا وتصنع ولا اني راسي السكل غير تصنع ماني غيلا والله راه حرقه اختصا صغي كدري سي حكسينو انت نورس كيغلعيبي غدا كما مو كيغلعيب لي في المناير فرطويا هرياد لي التينين طغط لي سي خيوري عند اللي موريزم وما نسات السا دونا يزربن راني طرق بدلان ملايس نضرقو كطي لا باس داري تصمت البحر غينلو حني دارنينو هاري تاكل الظن ديوين كمي غميت فكون الى حي ماني طيت مزيرتينو كلتني بران جيتي الى حكو يسول ماني رو وانا ماني مونكر كرهي غا جايونو دايز اللي رزوا كانت شغالة دغيتا هو يجا ودارنا بلا تصبر اما زمزات اللي غلا غير كدايقه وصلت السنة السيكي سوا نصح ولا ما كيت نازم دفقان ورقي السنت غادي خشن غادي فوتي ولا انك مالا خديجة السول فيها انا رجفتو راني زاد ريت غيلا لا السول غير تسكارت البلاصتين ورسول في اللي قرمدنا دما التواد راه يرضى يسول رزمتي فلات نتقميت يغزان قمالي انني جات موت هاد الطو كنسكرامي الدنيا بلا عيشة غيرات هو انت كاتي تيقمينو تيمتبا تيزهينا يتحتاج حتى شكيت من داري بس تا نداوي على بريس نتقمينو ما ناكلا هاكمي الصبح ربي صنغي سقيتي ليش الخير تسكرت الخير وسامحة غي ولي يجلان تو درتينو ولا اني والله باباس هكاد لي سنقارت ما زيرتينو اريخت سنقارت تو درت محمد على خديجة وصلنا ما يوصل البالي دانو حقا لي غنشطي نساستين فيديو شيكرا يتبعني على خديجة عمك برا هو ضروري تكبروا مغاد
تيني كان دابا خصك توريك تقمي واش كدار كشكا ما تستحق الباليزات الزمن ما يصحيش نمسح الباليزان. هادي اسمي ربي خديجة إني كاع ما نمسح لحي الباليزانات وصلنا غاية تيوسيني الكام. سبحانك ربي العظيم. زين تكملي زين ديما تسوى كميت هو كنت تجمعي هكا هو يهضر بابا هاتي ما غادي تجمعي لنا غير يكون شكيت خلينا كنجرني وهو يا ربي مكيوشكي حتى أنا دوز غد حتى أنا غنيتني سما تسكرت هذا كوريك من الأخبار جدرنيا أشكو حتى غير لي يفتن غير الباليزة يهناني تقيس الحال. يكون كل راه نقيسوني القرابي وهو يا ربي يهدوني اللي صافي تقيسي لنا زيد هادي يغدي ربي شكيت خانيان نيتيدي واخا راكم يستهنا ربي. عمر وعمر نعم بابا يكون كل ذكية ردي بدوكا إلا دا تيسين الباليزات وهو يا بابا متيهان كاين نصدر غاس عاد مخاط عن راسو ودي صدر هاتي مناني هي ونحن مخديجة غدوارو واه بابا ماداك زين انا ايتو دوار يسين الباليزات وطول ديستي تفارك انا غير غندين يسن تبغى ديسين الباليزات هاتي راه الديبان واخا نعدا غدو كان هو بابا هاك ديز باينه ربي غنى نولي غكون أمي وي زيد لحقي مني واخا بابا الدواء بالشفاء. انا غنزيد جوج وانا جايسهم غاد كاني غير شريت الرات هو كان اللي تما مكيت طبيب عاتني غوقت الباليزه واخي ما تزيد نشاورتي هيدو قلت الباليزه انا يتبع بقى جايونو كوني قريبنا شريت الرات هو كان هاتني وتنتريت هي يستنى جياد لك مغتورين راه الباليزه انا واشا وراه غاد يهدو فرتي قريب هذاك مالك شاور دوك شوف هاتين ديك الجو الغريبة خويتي حلا كي سكريت الورة والحرام صافي ولا خديش يعني عمر الجنوبي هذيك الدنيا وين غوس كاع يا واش ولا تسلح يلا يلا تبدا سير الباليزه اللي غلات يلا يلا عمر هنا بس تيموت غلقية لهذا واش اويد ما يتزوج تويدي خدا يزي سالتي كي تأتي الزايد ها كأني تذكرت دواء وردي ترك بالروح وزيدون كي تولينا تذكرت يا سادي يكرهوا بنادم نغدي غيره واخا تضبيب ثاني ما تورينا تورينا يا وريقا جنوش هادي واش هاد جوكر الباليزال اللي غدي يسمى غدا
اي يوتيس لموس تنمرت في غيدي تروح البالي هنا. اواش باين صدر في ولا بتوكر اما ملا تسترتو فيت اي انا تاعت ندير لك كيكا ديال بتوكر. ما خدني فين نكونوا الزرغة المخطين النور زريت تولينو ورا لا سكر سوكا. يلا يلا همتني الزرقاء تستر واخا يا سيدك لا قاعد لا الخضرة لا أزولا وداني أنا قلبي لا بس لا أيا ماني ويسوم غاري ترنس نموس سي صح وغني نلاقي الحال والله وداني لم تجست الفكير وكوتا يويسوم غاري موت غيلا واه يعني تتفك انا بلا يا انت غالي هيك سنة على زرت لهم مستقيمين وراه تبدا ترى غنسون ويا ترسل غير وغاري زري وشنا وداني يرزمي يويسوم غاري يرول وين يهديه لنا الحال ورقبه ريغشنو وبالريان يشفيها صرفيطة في جاس بعدا جري سفر انت بعدا برينز يبان يطفى سفر اما ركب رينو الا نغوف نسول راهو سفر ما في دواء لا بري كي جا حكاكي ورجعو تزري غد ما كرامي انا جيت الموت ويا بلا انا كورو دغيا نوريتي وطاقة برين تاريخ الضاد بلا مسجد جنويني رغلان اسمك ايه يسهل لك مرات كيخفل إما هان كرندي ولا ما داك إلا نتايرو تلا بلا ولا كتنان وراك يغزل ورتا تزرع إما دايري تلا ولا حريق مصغيكا دي حرا زود ولا متيجة نهاركم الطاقيو يتهمنا الحال هو السندوق ما قال الحال وراك تسجل مع داك التينير خاصك استيقن راسك راه ما تسكن هكا غير ضربه الطاقيو هكا غاك وين يا مازون غيك اللي وين يجا مرة كيما غاني قنصو شو داري ما تسكن لا داريه في الحل ولكن يختصر تاس تسكن انت تيصدر لك كيتسمون كيد يمنا هذا هو التمييز الحل يقال مالي هو قدام الزغن كذا السلات
ودي والو يما بدي كله في النص تحطينه وإلا فلان يعرف ربي ولا الصغر والو. زي بيني عمر الديمون الشريفة دي زرمية ما خلي راسو غدا سمي غدا الدرس يسكت على الحز. وهي يما مدري غنتي الحوز بعدين يا ساد الديمون الشريفة دي زرمية سيرة خديجة للناس، سيرة خديجة للناس ترخلي ربي وليش ما هي السبب للمشاكل هاد اللي غلا. بلا ماشي انا ترى ما توري السونيا اش كيبان حتى جاي كيدوالي إلي غير تسقط غير نتقا ناني تو فوق والو هو اللي نطوم يسقطهاش لا بلا يسني على زواج مولاي البشير كنا تعفر في الدنيا كما هو مارس غني لا ماني زراعتي الثاني تدينا زيد وتشري مسكات هذا الفلوسات فكر ابو حمد او يسكر مشتا تو ديك له غرون انت غنى نقي من المسجيده يجي هم دور الشد وانا لا يا راه دشي دوره تمية غير يطوي ماني لا تسوي لنا الشتا قالت غرون ما سودري ايه هو يا ريت مزيدة يا ريت مزيدة. عندك هذا التلفزه هاي الشريفة إنك يصوم غرب بالحضر إلا سلمي عطي طوب الناس إلا تنيت هنا إلا غاكي الصبح ربي واخا الله زيد بسم الله بسم الله بسم الله عزيز الشيخ بسم الله بسم الله أنت دير بالك لا تجي اختنا ربي أويدي زيد الذكرى البخور الكران تريد هنا أساسا مخر واخا ربا سيدي الشيخ راك كيبداو العيلة. واش كتفرفات كاع تاع عمر هما داك اللي غاود داز يشري يلقى مورتي والو اللي غدوي ترزق صباحا نفتي غير الحالات اللي غادي يسمو قول غيره بسم الله هادي صافي تفرق تتوشير كان سيدي اسمه محمد بن فاطمة فاس العاد ولدي 60 ريال الموت يميل تغداد يختاري تاع على راه تمت ماشي غنستني تيجي الحال سيدي أو يختار نتا فروق تاع التجيب أني قنتي تاع اسمه محمد بن فاطمة يغسي سور تاع المرا تمت وكنا سيدي كل ما ساخني ترك نسبة مرة غير تجي تفروخ إلي شري زعما ولي كاو سفر غير ما تجي بلا كل اتهالا عديك ورا تصوب هي نتاع عمر يختاري تولك ما كتجي سكت مساكن يغور تريد تاج تطغي تمت كاسي غير إلا يزيد غنا ما تجي سيدي اللي حكيت على محمد الواسي وكان الناس توزن هو سير فاتي عطي تزيد زلي تاعها خاصني تكون لي ربا سفر اديو ربي الشفاء يلا ما تيموت الشريف واخا يلا هشري بسم الله ومحمد ما داك ما فلاكي القران زراك غصار في الجيش إلي الذي نغمس لي القراني كان سنتيني تا محمد عندك كيكرا نغمس التلفزيون وجالس نتفرج مكي ساقسي غير فكرة الهواء دوماري ودوا التلفزيون فاك ساوله يغمس لي القران غصة غدوارات كان كرا نغمس واسم دوي الاخبار يقدر كي لا كلام كاين تينيس
ورا ديتا من غاتني عمر يقبس لك على يمنا هذا هو التنيت هي الشركة السوفاس ولا والنس السوفاس ولا والنس مرا دير انت اللي مالي عمر يمنا ورا تجي وسيتو تهلق وسار انت هلك كيديس او عطيه فرق هذا استغراب نص غير بنيت وصل جريمه السكرات الزواري مستغرب نص سلواس اللي بالي سند من الدين يا ود الشريف ضربه بنقاعه او عمر يخصاد داوي الاخبار ديالنا يسدو ليه والو يصغر في حرايمين يدوى الشاد الشريف او اللي بلي يضرب ربي يستاهل انا محمديه عمكي وفي محمد فاطمه الزواج اللي هي نغت ما يترواسن وكان وجي ساكي كيس كديون والنينو اي الجا اللي ديت السروال الختمه ديال في صنايع الاخر كعجيبه راه مطفر الوقتيات حتى تي من سيت ديت لسيت توش كادين اي صحان صافي تكيتي اللي تلمدين تنميرك ابراهيم هاد المرة درت كي اللي ديون سلمدين ورستيناك الجوكا سولف هي الجا هاتي السنغيس ديال مستوى على الفوت ولاني هاتي زون تنيكي زون تكمل زريت في فاطمه نعم لك دارت كاورتا ديتاش فينا يعني لك قرود كيس غايلين نقي سورتنا اودي غير شي تجمعتان هاني انت فوقتي الميز غير كتكراسي جروس ولدوكا والله نكسن غير الجسر ديتا من تغملي غما يجرى غدوه ايوا ساولها هي راك تسلى قلت لك من الفرق دار فاطمه غتكمل فواق النوى غير اللي غير خاصان اللي غنيو الريغ اكوني دواش لا ديال الجنان نسولك شيما ايوا ما خديسن وتنيجي وتعقل غير من السبيطار سول ما انا مكريس دور غنقيس منه وسان ديك اللي تباخ خاكو دا نسول سول دار فاطمه كيما لا في غتي نسول ديس الله كي هالنور قيتي غا الحال بغينا زدغا غداريا تمغات وري خصها الحمد لله اما لا قبرنا فاطمه انا سولت الله اودي لك هالفاطمه ورا تسول زرا كي غاسلي الدار صفرا الحصول هانتي زيما غفتو اكيد ربي ماني تغاولت هاتي داري في المدام التيمير وتنكمل تجمعات او السما تسكر لا اللي كانت زياد غسكا باش كنتي لما قرب غير نكمل في الجماعه يلا كاين ربي جلال الرقية هاتي ذا الشريف نرجع العفو وفوسنا بالداري وكان مسيري غنبني على الرقية ولكن يا عمر الفروق ديال القرامة تجي يخصك تساعي محمد بن فاطمة وها سيدي راه خدني كيغوت على اسم محمد راه تمت توريدي غاقني تساعي محمد هذا لالا الرقية اللي عاود على حساب الفروق تخدمني أفضل الناس تجي من الكيسيتان ولا يحمي محمد بن فاطمة ولا الناس يمال ولا يزرع أنا كتخصك تهز كلام يا نيرنا وكان غير غون نايسن وهي سيدي شري يمكن هاني الناس عندني دار نسكت عنزل حدا لالا الرقية بخرسي سيدين أديو ربي الشفاء بسم الله الشريف رحم ربي الوالدين أوا يلا زيد يلا بسم الله يلا بسم الله غازل غازل يمنا يمنا هي اللي رشتو غدا بالفريق آخر هذا مخر الحزة ديالي فاش الشريف يختو في تتجي هلا النورية والو صافي الجير راسي تنجي الحزن بوتك كاسنا ازل ابراهيم ما نبغي غير كليتي الجا تكون
غير تماطوط. هايدو فيتي يلاه واش كيغلي انا حتى تا اللي دار ليه بسيسك سيدي تجار ملي غاساتفتو غتزرق ولا غداش لك اختي درتينا يا ما ربي يا مرسرس هاد كتشكي لنا دار خاليه نفتو دارس باش هاكم زرتو لا كمل ولا حتى اختها اللي دارت كرختا ورين تقمي عاود غاس كله ما يجراك تنيها البلاد ما النور يطاف الثمن اللي غيرك مسولي تاعي حنيمون ديري تزرع وهي اجا تالكرا السياضنين غاس هادو الفلاس تعولوا وكوك ابراهيم تيدي ستريت عيط نرقد تناز عيطنا ما يسمعني ديت كيف لكن اللي غاس دار نديك كمونو واني مرزق غوفوسيني ورا دارس نكشين شنو ما دارت نفتوسي فاس زوانين هادو التيز كنت كتكاع والتيزيوزي غاس تيويت ولا غاس تيويت هاي صحان غير نكمل تيسفون اسكان نعم كيدا كورتنا هاتي هو اللي قاس قرم ولا كرا هو يلا عرفتو زيد دور حبابي بسم الله غير لا تسالي فاش كان لا السماء سكات عايش تبارك الله خير واخا غير زيد لا يمكن يسمع ما يتكلم لا غاصك ما تقول غير ما نعرف نضحك كنت مغرين في الجماعة شوف زعما روك فيا نبقى ولا المقطع بسم الله زراك ما بروك تفيت تيو قايونا هاي هاي الكرة يمين سوش كيدي السكر هذاك سوي زايد غير الكاس هاي قد دير واد لك يا عرفتني يا غوكا حبيبي ما حتى انا ارتزع من اللي غد نكرها غير ولا مكليت يلا واش كيغد ايه هاود ابراهيم ما نسالي تا من يسرق صوزرق الصاص الله ريها كم زرق
وإني عتي تليت غير منها يغنى كلشي كير هاتورا ديال جيلي دواشان اللي تلقى فاطمة غيمين تفلو داك مزرب إيد وشان أتكي لي درسني يوين إبراهيم سل زعما ورنا كي كتا مغيسرة تسكرت غي كاع حتى نكيجا ورن انت مغيسرة تقول لي كرو غي كان زريت فلاتو صباح سن لي كان فاطمة ورن قيس مغيسرة تقدر تقنيت برا الناس مزاد أرد كسل تقولون الحصول الجي ما يزري أرد تخميمة ديك اللي قدام حاولنا لي بني تيجا يصحى كيهان بيداغو كنسولفو والينو تيزينا تريتا نفتو تدارينا نفتو دارت هادي كيحفظ ربا إبراهيم مكيسنا غير تصدر تدي تفوت واخا كله يزرى ما يزرى كيوراكم في الغايجة ولا صدار غاز أردا غتسنكيري الموت وإني ورياك تنيت يعني غتزداغت كي غير اللي غدار يا تمغارك عرس السكر خطا ورين تقمي إيجا هاتي خصها غنتهل يعني ما نقول انت اش كيتاكم تزرينا المهم يا نغص انا بختي من ربي ما ربي يرفع الجاهية في ديني البيضون حتى انت على ثلاثة تأثاليزا وإذا بالله أنا الجنينات ورجل بيقول لي سنيكي ما احتاج إلا بيغنز والناس يصار بيغني زندب دويب وخوش الجايلات هكا ويضرب بي استاذ من الجنينة كيفيلا إيه إلا يحلنا سلام مستيقان يرفع لما بيستن ما نفسه كذا نزلن تستوكين أخبار تسكني بنجة تستوكين أوازن وانا في إيرانا في التي تأتى عيش معك كيين وكتا جلت مرتين ولكن تستوكين باركي سنت هاتي تتغرسي واليوم يوداك ورا فريات غصب اللي تدوش لك ليرانا دليل دلم سنا أي دلم أولا غير كانت تجانت مغاري وديستي سنت مازيد وانا وكان سجي سأقول يجلي التعويل تنتيزون ديستيزون مازال تستنتاجر صوبت الصغير والسميريو كانوا مختارين الزغا سنة فتو داك الكلمة دوما نكسب دفع فوقيين باش كازم زاد يغرد دفعات فوقيين وريلا ما كيفكو هي دير بتاع الميكرانيا تاي لنا خريزك صباح ولا تابك كي ولا كتغبلا وانا فلاتي تاعتا وانا يوري سلام وريقصد والو اشكون رياضة الأخلاق وانا بقى ما في دعنا يمكن يحكي لدي اوهو كي يسرك هلين غلا ودي يسرك التفر واقع ما تسيكوريك اليوم غاد وكاد الشطاكوراي يتحدثني هيا زهرية الحي ضربة السكر ضرك يتسمون فيه ديالنا كان الحي كما الزرع يتسمون ديالنا عندهم كلا ولا النبي سرافيلي اللي غاك الحي في الدورة ديال ضربة السكر عن عمر انا كيسجل هذا كيف كيمنا
حتى شي سوم غير سيدي تلي حتى على غسيامنا زرع جاي جور السويت شرا نختارين الجاكي كيلا انا زور سماتيني او دي غير زين ديالك في الكيمه لكن غاكو دان تاع السنه في خبار عين جاي دارك عمنا وداري ما داكتي والله سيدي غير حيت الصوره تعملها في 30 مليون تومات من يطغى الغدا لا يفرغ بينس أول غزوري لك نوع عمر ديك الزمان ودرنا غابلة من وين كيدين وقلت محمد هذاك مروان وغريرة انت انا بس قال انا الزهر انا ولد زمان يتخطط في سلسو الله في ساعة انا في تسكرا من الدين نعيش بس زيد كله مين انا فزت ريت انا روح ليلة دمين كما تسوي تقولوا لي لا
ولكن خاصة يزوال ويغيدو منينا. وزاد الكمين يهدي مني. أنا فتورة بديت نصغي سويا. هادي يستني. أوين سنيت محمد سكت. واسما سكت. كنصبرك يهدوش كوانير. أزكي صار ذكرى الفلوس. وكان نار نفتو. سنك نغسل سن إن شاء الله يهدي النار.